اليوم غادي نشارك معكم حلوة ديال الطبقات، حلوة ديال الزمن الجميل ديال الطفولة، سهلة واقتصادية ومكونات جد بسيطة، كتجي لذيذة كتذوب في الفم والشكل ديالها حتى هو كيجي زوين. تفرحوا بها وليداتكم، كتجي لذيذة بزاف وهشيشة. كندير رشة ديال الملح، معلقة واحدة كبيرة ديال الزبدة، استعملت غير الزبدة ديال البواطة ديال الدهن، نصف كاس ديال السنيدة وشاصية ديال الفاني. كنخلط المكونات مزيان حتى كيندمجوا مع بعضياتهم، يعني كندمج الزبده مع السكر مزيان. كندير نص كاس ديال الزيت وكنخلط المكونات حتى هما مزيان حتى يندمجوا مع بعضياتهم. كنضيف قشور ديال حامضه وحده، كنحك الحامضه كامله، يعني كنستعمل القشور ديالها كاملين. كنخلط المكونات مزيان مع بعضياتها حتى كتذوب ليا سنيده. كنضيف 2 حبات ديال البيض وكنخلط المكونات مزيان مع بعضياتها. كنضيف الدقيق بالتدريج حتى كنحصل على القوام ديال العجينه اللي انا باغا، يعني عجينه كتكون ما مرخوفاش بزاف وما قاصحاش بزاف، كيف ما غتشاهدوا معايا تنوصل للقوام ديال العجينه اللي انا باغا. كنضيف شاصي ديال الخميره من فئه 8 غرام ديال خميره الحلويات وكنمزج المكونات مزيان حتى كيندمج الطحين مع المكونات. كنكمل كنضيف الدقيق تدريجيا. ها القوام ديال العجينه اللي حصلت عليها كيف ما كتشوفوا خصها تكون بهذا القوام. كنقسمها على 3 ديال الاقسام، حيت انا في هذه الحلوه درت 2 ديال الطبقات اللي بالكاكاو وطبقه واحده اللي بيضاء، هي درت في الوسط كيف ما كتشوفوا. كنشد الكره الاولى كندير فيها ملعقه صغيره ديال الكاكاو، كتكون ممتلئه، وضروري ما نغربل الكاكاو حيت انا كنستعمل الكاكاو ديال العبار. كندخل داك الكاكاو مزيان في العجين. الكره الثانيه حتى هي كندير لها ملعقه صغيره ديال الكاكاو، كنغربلوه وكندخل فيها الكاكاو مزيان وكنخلي كره واحده بيضاء. هنا كندوز كناخذ الطاوه ديالي ديال الفران كنقرص فيها ديك الكره الاولى وكنحط فوقها الكره الثانيه البيضاء اللي غادي تجيني في الوسط، والكره الثالثه هي ديال الكاكاو اللي غادي تجي من الاعلى كيف ما هو موضح في الفيديو. ما كنقرصش هاد الحلوى